بصوا على المنظر ده. أعتقد مفيش حد فيكم دلوقتي وهو بيقلب في ريلز الانستجرام أو فيديوهات التيك توك أو حتى الفيسبوك ما شافش الوشوش دي. آلاف التماثيل لجنود واقفين بملامح مرعبة وكأنهم صاحيين، وناس كتير دلوقتي بقت بتروح الصين مخصوص عشان تتصور معاهم وتعمل فيديوهات سياحية. لكن هل سألتوا نفسكم مرة مين دول؟ مين الشخصية اللي قدرت تعمل كل ده وليه؟ احنا النهاردة ما بنتكلمش عن مجرد مزار سياحي، احنا بنتكلم عن جريمة تاريخية وهوس بالخلود، جيش كامل اتدفن عشان يحمي ملك واحد. فالنهاردة في سطر حضارة هناخدكم في رحلة لأعماق الأرض عشان نكتشف السر ده، وده لأن لكل سطر أثر ولكل حضارة قصة. الحكاية ما كانش حد يسمع عنها خالص لحد سنة 1974، وبالتحديد في مقاطعة شينشي في الصين، ودي موجودة في شمال غرب البلاد وتعتبر مهد الحضارة الصينية. كان في فلاح بسيط اسمه يانغ جيفانج، ومعاه شوية من جيرانه بيحفروا بئر مية عشان يرووا أراضيهم بسبب الجفاف. وهم بيحفروا الفاس بتاعتهم خبطت في حاجة صلبة. في الأول افتكروا إنها جرة فخار قديمة، لكن لما نزلوا شوية وشالوا التراب لقوا نفسهم قدام راس تمثال من الطين بحجم راس إنسان حقيقي. الفلاحين خافوا جدا وافتكروا إن دي لعنة أو حاجة شريرة، لكن الخبر وصل للمسؤولين في الحكومة الصينية وبعتوا علماء آثار للمكان. ولما بدأ الحفر الحقيقي اكتشفوا إن الراس دي ما كانتش لوحدها، دي كانت خيط قادهم لواحد من أعظم الاكتشافات في القرن ال21. تخيلوا إنهم لقوا خنادق وممرات تحت الأرض مترصصين فيها آلاف التماثيل لجنود كاملين واقفين بأسلحتهم وخيولهم وعرباتهم الحربية، مترتبين في صفوف عسكرية منظمة جدا، كأنهم في عرض عسكري مستنيين الأوامر من قائد مش موجود. العالم كله وقتها ذهل من حجم الاكتشاف ومن دقة التماثيل، وبدأت الأسئلة تطلع: مين دول وليه اتدفنوا بالدقة دي؟ اللي عمل العظمة دي كلها هو تشين شي هوانج. الراجل ده هو أول إمبراطور حقيقي وحد الصين، وقصته بدأت لما استلم الحكم وهو طفل عنده 13 سنة بس، وبدأ مشروع المقبرة ده من أول يوم قعد فيه على العرش. هو اللي وحد الممالك المتحاربة، ودي كانت فترة صراع دموية قعدت سنين طويلة بين 7 ممالك صينية كبار، والسبب في الحروب دي كان رغبة كل ملك إنه يسيطر على الموارد والأراضي ويفرض نفوذه. لكن تشين قدر بذكائه وقسوته يسيطر عليهم كلهم، وهو اللي بنى أول نسخة من سور الصين العظيم عشان يحمي حدوده، وهو اللي وحد العملة والموازين، وده زي ما اتذكر في كتاب سجلات المؤرخ الكبير للمؤرخ الصيني الشهير سيما كيان. لكن الإمبراطور ده كان عنده جانب مظلم ومرعب، وهو هوسه بالخلود. الهاجس ده جاله لما تعرض لكذا محاولة اغتيال، فبقى مرعوب من فكرة الموت والعدم، وصرف ثروات بلده كلها عشان يدور على مادة واحدة تخليه يعيش للأبد. ولما كبر في السن وبدأ يحس إن نهايته قربت، قرر إنه لو مش هيقدر يعيش للأبد في الدنيا يبقى لازم ياخد ملكه وجيشه معاه للأب. ومن هنا بدأت أكبر عملية بناء في التاريخ القديم، شارك فيها أكتر من 700 ألف عامل وفنان وحرفي، قعدوا يشتغلوا أكتر من 38 سنة عشان يبنوا المدينة اللي تحت الأرض دي وجيش الطين اللي بيحميها. والمشروع ده فضل شغال لحد ما هو مات فعلا. تعالوا بقى نعرف هو عمل كده ليه وإزاي. الحقيقة إن هو كان عاوز يبني إمبراطورية كاملة تحت الأرض تخدمه في العالم التاني زي ما كان بيعتقد. فالتفاصيل اللي تخلي شعرك يقف هي الطريقة اللي اتعمل بيها الجيش ده. ولازم نوضح إن دول مش ناس حقيقيين تم تحنيطهم زي ما البعض بيتخيل، دول تماثيل فنية مصنوعة من طين التيراكوتا، وده نوع من الفخار الطبيعي اللي بيعتمد على طين غني بأكسيد الحديد، وده اللي بيدي ليه القوة والصلابة واللون المائل للإحمرار بعد ما بيتحرق في أفران بدرجة حرارة عالية جدا. والفكرة إن الإمبراطور كان عايز حاجة تعيش معاه للأبد وما تبصش مع الزمن. إحنا هنا مش قدام تماثيل اتصبت في قالب واحد، لأ، ده كل تمثال حالة خاصة، كانوا بينحتوا ملامح حقيقية لجنود حقيقيين كانوا موجودين في جيش الإمبراطور فعلا، لدرجة إنك ممكن تلاقي الجندي الشاب المتحمس والجندي العجوز اللي وشه مليان تجاعيد، وتلاقي ملامح بتعبر عن قوميات مختلفة. يعني لو بصيت في وش ال8000 جندي مش هتلاقي اتنين زي بعض أبدا. والأسلحة اللي في إيدهم كانت مصنوعة من البرونز، سيوف ورماح وأقواس،
يعني هو فعلا مسلحهم عشان يحموه. والعلماء لما فحصوا الأسلحة دي لقوا إنها لسه حادة ومغطاة بطبقة من الكروم عشان تحميها من الصدى. تخيلوا التطور ده كان موجود من أكتر من 2000 سنة. والجيش ده ما كانش مجرد جنود مشاة، ده كان فيه خيول وعربات حربية وموسيقيين وحتى بهلوانيين عشان يسلوا الإمبراطور في حياته التانية. كل ده كان مرصوص في خنادق ضخمة متغطية بسقف من الخشب والتراب عشان يفضل سر ومحدش يعرف مكانه. لكن الصدمة الحقيقية واللغز اللي لسه محير العلماء هو المقبرة المحرمة. والاسم ده جه لأنها منطقة مقدسة وممنوع حد يقرب منها أو يدخلها تحت طائلة الموت. وهي كانت جزء من المجمع الجنائزي الضخم ده، لكنها منفصلة عن خنادق الجيش. والجيش اللي بنشوف صوره ده مش مجرد الحرس اللي واقف بره، الإمبراطور نفسه مدفون في تلة ضخمة جنبه. والمكان ده لحد النهاردة الحكومة الصينية رافضة تماما إنها تفتحه. والسجلات التاريخية بتقول إن جوه المقبرة في عالم كامل، السقف مرصع بالجواهر واللؤلؤ عشان يمثل النجوم، والأرض فيها خريطة للصين، والبحار والأنهار مصنوعة من الزئبق السائل بيمشي بمضخات عشان يفضل يتحرك للأبد. والعلماء لقوا فعلا نسبة زئبق مرعبة فوق المقبرة. والمقبرة نفسها متصممة بفخاخ وأقواس بتضرب أسهم أوتوماتيكيا على أي حد يحاول يدخل. والسبب اللي خلاه يدفن نفسه وسط الزئبق هو اعتقاده الكيميائي القديم إن الزئبق مادة ليها خصائص سحرية بتمنع التحلل وبتساعد على الخلود. هو اللي وصى بكل التفاصيل دي وهو لسه عايش واتدفن فيها بعد ما المشروع خلص. والسبب التاني اللي مخلي العلماء مش عاوزين يفتحوا القبر ده هو الألوان، لأن كنوز المقبرة ممكن تتدمر بمجرد ما تلمس الأكسجين. فقرروا يسيبوا الملك نايم في بحر الزئبق لحد ما التكنولوجيا تقدر تحمي الكنوز دي. نهاية الإمبراطور تشين شي هوانغ كانت قمة في السخرية والدراما. الراجل اللي بنى جيش من الطين ده عشان يحميه من الموت مات وهو عنده 49 سنة بس. والسبب إنه كان بيشرب حبوب الخلود اللي كان الكيميائيين بتوعه بيعملوها ليه. والحبوب دي كان فيها نسبة كبيرة من الزئبق، يعني المادة اللي كان فاكر إنها هتخليه يعيش للأبد وتخلده هي اللي سممته وقتلته في النهاية. وبعد موته بفترة قصيرة قامت ثورات شعبية كبيرة ضد أسرته، والناس دخلوا خنادق جيش الطين وكسروا كتير من التماثيل وحرقوا السقوف الخشبية. وده السبب اللي خلى جنود كتير نلاقيها متكسرة أو متفحمة لما اكتشفوها. لكن سبحان الله، الرماد والتراب اللي نزل عليهم هو اللي حافظ عليهم تحت الأرض كل السنين دي عشان نكتشفهم النهاردة ونشوف عظمة وجنون حضارة الصين القديم. قصة جيش التيراكوتا مش مجرد قصة تماثيل، دي حكاية بتقول لنا إن الإنسان مهما وصل لقوة وسلطة بيفضل الموت هو الحقيقة الوحيدة اللي مفيش جيش في الدنيا لا من طين ولا من حديد يقدر يحميه منها. ودي كانت حكايتنا النهاردة في سطر حضارة. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تقولولنا ايه أكتر جزء صدمكم في هوس الإمبراطور ده. ولو الفيديو ده عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. كنت معاكم آلاء في سطر وحضارة.